أساساً إن قصتك رومانسية وجذابة بسبب هذه الميزات. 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 أساساً إن قصتك رومانسية وجذابة بسبب هذه الميزات، وهي التي جعلتني أتشوق لطباعة كتابك. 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 إن القراء يحبذون هذا النوع من القصص. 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 فدائما تجدين قصة بسيطة وذات نتيجة أخلاقية. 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 إن كانت هذه دوافعك لطباعة القصة فمن الأفضل ألا تقرأي بقية الإصلاحات. هذه دوافعك لطباعة القصة فمن الأفضل ألا تقرأي بقية الإصلاحات. كانت هذه دوافعك لطباعة القصة فمن الأفضل ألا تقرأي بقية الإصلاحات. كانت هذه دوافعك لطباعة القصة فمن الأفضل ألا تقرأي بقية الإصلاحات. هذه دوافعك لطباعة القصة فمن الأفضل ألا تقرأي بقية الإصلاحات. وهل الباقي من هذا النوع؟ وهل الباقي من هذا النوع؟ وهل باقي من هذا النوع؟ وهل باقي من هذا النوع؟ وهل الباقي من هذا النوع؟ كلها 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 كلها. ولكن هل بقي شيء من روايتك؟ ولكن هل بقي شيء من روايتك؟ ولكن هل بقي شيء من روايتك؟ ولكن هل بقي شيء
من روايتك؟ ولكن هل بقي شيء من روايتك؟ كوني أرغب في طباعة قصتي. كوني أرغب في طباعة قصتي. كوني أرغب في طباعة القصة. كوني أرغب في طباعة القصة. كوني أرغب في طباعة قصتي. فبرأيي إن حذف هذه المقاطع لن تؤثر كثيراً على الرواية. فبرأيي إن حذف هذه المقاطع لن تؤثر كثيراً على الرواية. فبرأيي إن حذف هذه المقاطع لن تؤثر كثيراً على الرواية. فبرأيي إن حذف هذه المقاطع لن تؤثر كثيراً على الرواية. فبرأيي إن حذف هذه المقاطع لن تؤثر كثيراً على الرواية. أنت ما زلت ضعيفة في مجال الكتابة. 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 عليك أن تتعلمي الكثير من الأشياء في هذا المجال. عليك أن تتعلمي الكثير من الأشياء في هذا المجال. عليك أن تتعلمي الكثير من الأشياء في هذا المجال. عليك أن تتعلمي الكثير من الأشياء في هذا المجال. عليك أن تتعلمي الكثير من الأشياء في هذا المجال. علي أن أتعلم أيضاً. علي أن أتعلم أيضاً. علي أن أتعلم أيضاً. علي أن أتعلم أيضاً. علي أن أتعلم أيضاً.